شوف، النقابة تجي للوزير تعطيه اقتراح، يقول لا، تعطيه contre-proposition. انا سمعت حاجه، تضعيف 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 تضعيف. زادت بالارقام هذيك، لا تحسب على النقابه. لان عددهم في فتح 10. هي النقابة هي. اما النقابة ما يلزمها ما ورد في لوائحها. لا، بيلزمها في محاضر جلسه. ما واللي في اللوائح نتاعها. عندي محاضر جلسه. في اللوائح نتاعها على ال site بتاعي. في منحة كذا. التضعيف. والتضعيف. لا لا، التضعيف. لا، سامحني. مضاعف. كلها تضعيف. واحدة. لا، كلها تضعيف. يا حبذا، يا حبذا تضعيف. المهنية كلها تضعيف. يا حبذا. عندي اللوحة المهنية ونجيبها لك، كلها تضعيف. ثم التوسيع وثم كلها تضعيف، كلها تضعيف. ثم لا، عندي لوحة، جيبها. تضعيف ينحى هذيك. ثم بعد. وزارة مقترح واضح، وعاودوا بداوا اللعب. الا ثم فضل الاجور، مقترح الوزارة واضح، وهو نجم رفعه في كل ما هو ترتيبي. سلم الاجور ماهوش من اختصاص الوزاره، وسلم المنح ماهوش اختصاص هذا هو الوزاره. الاشكال، هذا هو. كاين اشكال. مش نقول لك وين. الاتحاد عنده الشغل تابعين وصح عليه. اغزر لي سيدي. معناها الاتحاد عنده في ال3 سنوات هذه، سيد وزير، اختلت الاجور بشكل كبير جدا. انا ايش دخلني؟ ما دخلك شيء، انت علاش تشخصن فيها الناس؟ انت تدافع علينا. تابعين الاتحاد. صح الاتحاد. هذاك علاش الاتحاد تو يطالب باعادة لا، ثوروا على الاتحاد. اعاده مراجعه الاجور. يا ودي شوف، ou bien تبع الاتحاد اللي عامل معايا convention وخرجت في اللوائح، وهو قال بداية المفاوضات الاجتماعية لما 2014 تنتهي الجمعة الجاية بين الاتحاد والحكومه. راني تابع الحكومه، راه مانيش تابع لحكومة المريخ. وتابع الاساتذة زاد، سيد الوزير، تابع الحكومة بركه. انا ما عنديش حق نناقش غير الامور الترتيبيه، لان انا كان ناقش غير الامور الترتيبية غير مش حل SONEDE وحل STEG وحل هذاك وهو الفوضى، وفما ناس تحب الفوضى هذه. والا ناقش امور ترتيبيه، اعطيتها لكم الامور الترتيبيه، نجم نعطيها، اعطيتها لكم واعطيت تعهد مكتوب الا انا بعد في وسط المفاوضات الاجتماعية نناقش من حالة بينهم الكل. هذا ايش نجم نعمل انا كوزير التربيه؟ الاخر كلها مزايدات وسياسية وما عندها حتى علاقة بنقابه. انا قلت من ايش نجم نعمل كوزير التربية؟ سيد الوزير، احنا ما نجموش نتفاوضوا مع الحكومه، انت تمثلنا عن الحكومه، يعني شكون اللي يوصل صوتنا؟ بالطبيعة احنا منظورين وزارة التربيه. شكون؟ احنا نتفاوضوا مع الحكومه، احنا نتفاوضوا مع وزير التربية. بالضبط، وهو وصل المشاكل. وزارة التربية فيما يهم وزارة التربية. والماليه. وهذا ما يهمش وزارة التربية. الاجور والمنح ما يهمش وزارة التربية. يا ودي هذا فيها بلاغ. اي نفس. هذا متفق. ميزانية وزارة التربية شكون تهم سيد الوزير؟ ميزانية وزارة التربية à part الماليه.